السلام عليكم مشاهدين ديالي عزاز، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ الصحة لاباس؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير وما ناقصكم حتى شي خير. يا المتابعين ديالي عزاز الغاليين، اليوم غادي نوجد معكم السفنج. السفنج يا لاله بالطريقة المغربية، السفنج لا يعلى عليه، السفنج المغربي. ايوا نبدا معكم الحبيبات ديالي على المقادير. بسم الله على بركة الله. درت هنا زلافه ديال الطحين وزدت عاود زلافه اخرى، ما عمرتهاش كاملة. المهم نتوما على حساب الافراد ديالكم اللي عندكم في الدار. انا اكتفيت غير بجوج زلايف، نقصت منهم شوية. ايوا راكم عارفين المتابعين ديالي عزاز الغاليين، السفنج الا بغيتي ديريه نيشان، ملي كيشيط عليك ما كتقدريش تاكلي، صافي هو كتاكليه سخون وصافي. ايوا نديرو على عيننا وميزاننا القياس ديالنا على حسب ما ناكلو صافي. ايوا درنا واحد معلقه صغيرة ديال الملحة ومعلقة صغيرة ديال السكر، ودرنا معلقه صغيرة عاود حتى هي ديال الخميره الفورية ديال العجينة، حيت البنات راه دابا الحال سخون، الخميره ما نكثروش الخميره دغيا كتخمر معنا العجينة ديالنا. العجينة عادية غير بالملحه والخميره وشوية ديال السكر. انا ما كنكثرش على السكر، كندير غير شوية وصافي، حيت داك السكر كيعطي اللون زعما الحموريه. ايوا نتوما حبيبات ديالي دابا نعجنوا السفنج ديالنا بالماء دافئ وصافي، ما سخونش بزاف، غير بالماء دافئ. ايوا نخلطوا العجينة ديالنا. نتوما حبيبات ديالي نخلطوا العجينة ديالنا مزيان. راكم عارفين السفنج خصو دليك البنات، خصك تكوني حادقه عندك الجهد. ايوا اللي عندهم العجانه يعجنوا في العجانه، انا اختي ما عنديش العجانه، كنعجن غير بيدي. كنعجن غير بيدي الحبيبات ديالي. ايوا اللي عنده العجانه تسهل عليه الامور، يدير العجانه ويعجن، تعجنوا مزيان مزيان. ايوا نتوما الحبيبات ديالي كنعجنوا مزيان، نتوما كنضربوا هكا، كنضربوا بيديا. ايوا دابا البنات السفنج ديال الصيف ما نقولكمش، دلكي والعروكيت العروك يسير منك. ايوا نتوما حبيبات ديالي ندلكوه مزيان مزيان، هانتوما كنضرب فيه بيديا. هانتوما كدير البقعات، كيخرج داك البقعات، عرفوا باللي السفنج ديالكم راه مدلوك 100%، مدلوك مزيان. هانتوما السفنج كندلكوه وكنزيدو شوية ديال الماء، كل ما كنلقاوه قاصح معنا كنزيدو شوية ديال الماء، حيت السفنج كيجي جاري شوية. الا درناه قاصح ما يجيناش السفنج مزيان، خصنا يكون جاري شوية، كيتلصق في اليدين بزاف، خص يكون جاري. ايوا نتوما حبيبات ديالي هانتوما كنضرب فيه، كنعجن مزيان مزيان. ايوا الحبيبات ديالي ما تنساونيش داك ال like اللي غيدخل يشوف الفيديو ديالي، ما تنساونيش الحبيبات ديالي بال like، داك ال like غيتشجع وصافي، راه ما فيه والو في داك ال like يا المتابعين ديالي عزاز الغاليين، ما فيه والو، غير تشجيع باش تشجعونا باش يطلع لينا الفيديو باش يشوفوه الناس اخرين صافي. هادشي اللي كاين في هذاك ال like. ايوا بغينا يطلع لينا شوية الفيديو، بغينا يشوفونا ناس اخرين ويدخلوا عندنا الناس جدادين، واللي يدخل عندنا مرحبا والف مرحبا، اللي درنا ال like مرحبا، اللي ما درناش ال like مرحبا. ايوا هادشي اللي كاين المتابعين ديالي عزاز، هانتوما مازال كندلك فيه باش نقطع الفيديو باش نوريكم زعما. هانتوما شوفوا البقعات يا لاله، شوفوا غير تشوفوا داك البقعات عرفتوا راه مدلوك مدلوك. ايوا نتوما حبيبه ديالي كنقطع الفيديو كنوريكم، ماشي هذاك الدليك اللي في الفيديو هو اللي كاين وصافي، راه كنقطع الفيديو، ما نقدرش نخليكم فيديو طويل بزاف. راني جريت شوية الفيديو عاد. ايوا نتوما راه داير معايا البقعات. نتوما حبيبات ديالي نديرو شوية ديال الزيت في يدينا ونجمعوا العجينة ديالنا حيت كتلصق. هانتوما عاد مازال ما جاريش مزيان البنات. ايوا دابا نغطيو عليه، نديرو عليه واحد الميكا ولا السلوفان، ولا انا اكتفيت غير بالميكا وصافي. كان يديا فيا. ديال العجينه، قلت غادي ندير غير ميكا. ايوا نغطيه بواحد الكتانه ونخليه فوق البوطاجين. دابا راه الحال سخون، العجينة دغيا كتخمر واخا بلا ما تغطيه. ايوا نتوما الحبيبات ديالي دابا صبرنا معاه شوية واحد 10 دقائق، 10 دقائق ولا ربع ساعة، ورجعنا للعجينه ديالنا. هانتوما الحبيبات ديالي مازال عاد ما خمرش مزيان، صبرت واحد 10 دقائق هكذاك ولا. ايوا مشيت عنده ودرت عاود الماء سخون بارد، عفوا البنات الماء دافئ. ايوا دابا كندلكو عاود نزيد له شوية دليك باش يخرج السفنج ديالنا مزيان. راكم عارفين السفنج ديالنا، السفنج ديالنا سفنج مغربي 100%. ايوا نتوما دابا كندلكو ونزيدو الماء حتى نجريه شوية يبقى جاري معايا. هانتوما مع الفيديو تشوفوا، هانتوما كنزيدو الماء وكنعجن. راني مع اليدين البنات، ويلي ويلي ما كيعجبنيش كاع انا نخدم بيديا. طالقين معايا والله الا البنات، انا كيعجبني نعجن، خصني يكون يدين مجموعين. ومع التصوير مع راكم عارفين المتابعين ديالي عزاز، التصوير وصافي. ايوا دابا نضربوه مزيان ندلكوه. هانتوما الحبيبات ديالي المشاهدين ديالي عزاز الغاليين، هانتوما كنعجن وكنزيد الماء. هانتوما ملي كتشوفوا قاصح معايا كنزيد الماء صافي. دابا ولا جاري معنا صافي، خففت العجينة ديالنا. ايوا دابا الوقت ديال الصيف، هذا هو الوقت ديال السفنجه البنات. تحطي واحد البراد ديالاتي ولا القهوة، ايوا نديرو السفنج. ما كاين ما احسن من حاجة ديال الدار البنات، والله العظيم ما احسن بنادم ياكل الحاجة ديال الدار. واخا بنادم من حاجة ما كتكونش صحية الحاجة المقليات، ولكن بنادم مرة الا بغى شي حاجة يديرها في دارو. انا السفنج البنات ما كيعجبنيش نشريها من الزنقة. واحد المرة شريت السفنج منين كليت غير وحده وضرتني في المعدة، بيت ليلة كاملة وانا كنموت بالمعدة يا البنات. من ذاك المرة قلت عمرو ناكل السفنج على برا، حيت داك الزيت كتكون عندهم قديمة كيقليو فيه، عاود يزيدوا عليه الزيت، داك اللي قلاو فيها كيزيدوا عليها الزيت اخر. راكم عارفين هما كيديروا التجارة، راهم كيبقاو يقليو ويعاودوا في الزيت، ماشي بحالنا حنايا في الدار كنقليو غير شوية وصافي، كنديروا الزيت اللي تقدنا صافي، واخا شاط علينا كنرميوها. ايوا نتوما الحبيبات ديالي دابا نخليه يخمر معانا. ايوا صافي دابا نخليه يخمر. كان عندي شي مواعن مشيت غسلتهم، غسلت المواعن ومسحت الكوزينة ديالي كاملة، ورجعت عنده لقيته فاض، العجينة فاضت معايا. ايوا نتوما الحبيبات ديالي دابا غادي صافي دابا نقليو السفنج ديالنا، غادي نديروه كويرات. راني درت السفنيجات البنات، السفنيجات كبارين تبارك الله ما شاء الله. اللي غياكل وحده ما يعاودش. درتهم كبارين. ايوا قلت غادي نديرهم كبارين نكمل دغيا. عجبتني يا اختي انا نبقى ندير غير صغيورين ونبقى تما قلي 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 في هذا الصهد، نديرهم كبارين اختي، اللي غياكل وحده صافي ما يعاودش. يقولوني رايكم يا المتابعين ديالي عزاز الغاليين، واش نديرهم صغارين ولا بحال هكذا كبارين زوينين؟ حتى كبارين راه خرجوا ما شاء الله، خرجوا زوينين. ايوا نتوما الحبيبات ديالي صافي كرستهم كاملين. دابا غادي نقلع. درت واحد المقله درت فيه شوية الزيت غير شوية وصافي، كنحط فيها نتوما الحبيبات ديالي السفنيجات ديالي كبارين تبارك الله ما شاء الله. ايوا دابا كنديرو في هاد المقله، نديرهم ونديرهم في هذيك الجميلة. عندي ديك الجميلة صغيرة هي كتهز الزيت، ماشي بحال المقله. عندي المقله كبيرة، الا درت الزيت غادي تهز ليا بزاف ديال الزيت. درت المرميطه صغيرة، هاد الجميلة صغيرة، هانتوما كتهزني ديك السفنيجه. كاملة. غادي فين نزيدو، كنقليت غير وحده وحده. ايوا نتوما كنهزو من هاد المقله، ندير في هاد المقله ونردوه للكميله. ملي كنردوه للكميله كنبقاو نرشو عليه الزيت بمعلقه، نرشو عليه الزيت بالمعلقه، عاد نقلبو السفنج ديالنا. ايوا نتوما البنات شوفوا كي كيجي السفنج، يا سلام. ما شهيتكم يا المتابعين ديالي عزاز الغاليين، والله العظيم تاكلوه ما تشبعوش، ما يضركم ما والو. الخميره درت غير شوية، حتى الخميره ما نديروش بزاف ديال الخميره. دابا الصهد دغيا الخميره كتخمر معانا، نديرو غير شوية. ايوا نتوما شوف كنوريكم السفنجات، سفنجات يا لاله، سفنجات. السفنج ديالي يا لاله، شوفوا كلوني كي جاكم يا البنات، كلوني كي جاكم السفنج ديالي. ايوا راني بغيت نضحك معكم المتابعين ديالي عزاز الغاليين، ماشي ندير لكم فيديو ديال الماكلة ولكن ما فيهش شي الضحك وشي النشاط، بغينا نفوجوا عليكم شوية. بنادم واخا يكون قلبو عامر ولكن يتفاجأ شوية، نتفاجئوا مع بعضياتنا. ها انتم الحبيبات ديالي، ها السفنيجات ديالي، ها السفنج، شوفوا كبارين تبارك الله ما شاء الله. في الكاميرا عاد كيبانوا لكم شوية صغيورين ولكن راه كبارين البنات. شوفوا تبارك الله، صافي كملت السفنج ديالي. ايوا انتم الحبيبات ديالي، ايوا دابا درت يا لاله واحد البريد ديال اتاي ودرت القهوة مع الحليب، حيت انا ما كنشربش القهوة، كنشرب غير الاتاي. ماشي كنشرب، ما كنشربهاش حيت حيدها ليا الطبيب، فيا الاعصاب وفيا كيطلع ليا ال tension. ايوا ما كنشربش القهوة، مرة مرة كنشرب غير واحد النص وصافي، على ديال الجنون ديال القهوة وصافي. ايوا انا درت اتاي. ايوا نتوما الحبيبات ديالي، نتمنى ان شاء الله يعجبكم الفيديو ديالي، وما تنساوليش غير بال like الحبيبات ديالي. ايوا نتوما كنخوي بداك القهوة نشوف واش الحلاوة هي هذيك. ايوا نتوما الحبيبات ديالي، نتمنى ان شاء الله يعجبكم السفنج ديالي، ديروه وتجربوه الا جا عندكم شي ضيف ديروه. ايوا ديروه لوليداتكم، دابا العطلة الوليدات كيحتاجوا السفنج والمسمن والبغريل والحلويات والكيكات. راه ما عندك يا الحبيبات ديالي. ايوا بسلامه عليكم مع فيديو اخر ان شاء الله يا ربي العالمين. سلامه.